السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى به شهيدا، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد، فأحمد الله جل وعلا أن يسر لنا هذا اللقاء، وأسأله أن يجعل لنا لقاء مباركا. فمجمع درجة جيت الله سبحانه وتعالى إيه لتكبرون يا مغرب صلاة بجمع عند النساء بالصلاة الرابع. الحمد لله رب العالمين. ولنا وقفات مع حديث النبي عليه الصلاة والسلام، وهو حديث عظيم الذي أخرجه الإمام مسلم والبخاري في صحيحهما من حديث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه. الحديث الذي قال عنه النووي في شرح مسلم هذا حديث عظيم من أصول الدين. إيه حديث تلالك علماء إيه حديث بوسط تلك النجارن يدين الإسلام مسارة يازن نجارن ألا وهو قول النبي عليه الصلاة والسلام: ثلاث من كن فيه وجد فيه حلاوة الإيمان. يا الله ملتنيا عليه الصلاة والسلام يلالو صوص نجارن سويو براس لا كامتا يا إيمان تعامن تفتنان يا جنيالوان. إيمان أصلا لها حلاوة، إيمان تتافت عليك لم يقاسو. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كما نقل عنه ابن القيم: إن في الدنيا جنة من لم يدخلها لا يدخلها جنة الآخرة. بذيك الدنيا لي يهونش جنة اللي يا الدنيا جنة يالقباسو يا آخرة جنة أي كباما. يتنيو جنة سبال الإيمان بالله بالله ما من يا إيمان التعامل ما دنيتنا. يقول صلى الله عليه وسلم: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. يمجمعوا يا الله من الدنيا عليه الصلاة والسلام سويو يا إيمان التعامل يا جنيبتها يا إيمان التعامل يا جنيبت كهلم نجر يبلد الله أن ملكتنا عليه الصلاة والسلام موردون. الله أن رسول مورسيبان سنناجروا سنسمع قلال هون الشلال جن بتكبر بدام يمي كبدنا عند مستعد التس بدام بمي برد جيزي زنا بمي هون بد جيزي ماتا يفجر صلاة عذاب يسمعك أنت يا رولو تشكروشين ألفا مسكيبت مداقونا بردد يا الله هديتان أسقدمها. إيه بدام تنش مسالينا ليلا مسالي بهوتي لاي بسرا مكنيات بتدار كالجوت شقا بعلم لاي بوزونا قلالي متى يتشلا. إذن يمجمروا يا إيمانا تعامن متاقن يوال كهلم نقر يا الله أنا يا رسولنا عليه الصلاة والسلام هديتان ما أسقدمها لبكان. ولتن يحب المرء لا يحب إلا لله. ولتن يقول يا الله متن عليه الصلاة والسلام يا إيمان التعامل مياقين بسويه يهون أكال يودوان يمي ودو دقمو لدكم ما يدلم قوسو سلوهونا يدلم ياقرسو سلوهونا يدلم حفتان سلوهونا يدلم بارسرتان سلوهونا يدلم سلامي فراو ما يدلم. أن يحب المرء لا يحب إلا لله. يمي ودو الله سبحانه وتعالى بيتشابلونه من ليلا نقر يمياقنانيو يلم بقوسو إلا أيال بقمت إلا أيال بحب إلا يجلال قل الله بيتشابلو يمي ودو قوانا يا إيمان تعامل يا قنيال راسك انتيك لعله بلا متودو سوال لوي إيه متارك قوانا قفنا يوم القيامة سوش مكروس بميقبوبك جزي ፀሐይ በምትቀርብበት ጊዜ በድንጋጤ
ጊዜ ሰዎች በሚሰክሩበት ጊዜ ወጣቱ ሽበትን በሚያወጣበት ጊዜ እርጉዝ የሆነችዋ ሴት በውስጧ በሆድ ያለው ነገር በድርቀት በምትጠርበት ጊዜ 7 ሰዎች አሉ የአላህ ጥላ ስር የሚሆኑ ከነዛም ነው ሁለቱ ሰዎች ናቸው ለአላህ ብሎ ተዋደው በአላህ መንገድ ላይ የተገናኙ ናቸው የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ኢደን ምን አሉ لا يحب المرء إلا لله لعل ብቻ ብለው መውደድ وأن يكره أن يعود من الدين كما أن يكره أن يعود في النار ሶስተኛው እስልምናን ከተቀበለ በኋላ ኢማንን ከያዘ በኋላ ወደ ኋላ መመለስን አያስብም ይጠላል ወደ እሳት መመለስ እንደሚጠላ ሁሉ አለ ሶስቱ ነገርን በቀላሉ ምንይዝ ከሆነ የኢማንን ጣዓምን ከምናገኝበት የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላም የነገሩ ነው በዚህኛው ሐዲስ ማለት ነው ጊዜውም ደክሟቸዋል መሰለኝ እዚህ ላይ አቆምላችኋለሁ የኢማንን ጣዓምን ከሚያገኙ ሰዎች አላህ ያድርገን የኢማንን ጣዓምን ከሚያገኙ ሰዎች አላህ ያድርገን እስምና ላይ ጸንቶ በዛ ላይ ኖሮ በዛ ይሞት ሰዎች አላህ ያድርገን ኻቲማችንም አላህ ያሳምረን ህይወታችን ሁሉ አላህ ያስተካክርልን ረሃብን ችግርን ድርቀትን መከራን ሁሉ አላህ ከኛ ይመልስልን በሽታን ጦርነትን ጥላቻን ዘረኝነትን የተለያየ መከራዎችን ሁሉ አላህ ከዚህ ሁሉ ያጥራና በኢማን በሱና በትክክለኛ መንገድ ከሚሰባሰቡ ሰዎች አላህ ያደርገን هذا بالله التوفيق والله تعالى اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته